عظم الله أجورنا وأجوركم من جوار التل الزينبي ومن جوار سيد الشهداء. زينب تقول لها يما يما تمنيتك يا يما بكربلة وياي، يما تمنيتك يا يما بكربلة وياي، تعينين على هضم وحزن بلواي. يما مات مات حسين أخي وما أشرب ماي، وبكتر العذب يا يما جاري. قلها يما تعالي تعالي أبو الأكبر نسنده، يما شوف ابنك على التربان خده. من هذا المكان التل الزينب ركض الزينب إلى الحسين وقلت له يا حسين جيتك فاقد الراي، والله يا حسين جيتك فاقد الراي، ومن الرعب تتراجف عضاي. وصاحوا هاي اخت الذبيح الما اشرب ماي. سيدي يا حسين اقسم عليك بالتل الزينبي وبالوعد زينب، يا وجيه عند الله اشفع لنا عند الله، لبيك يا حسين.